السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد المعلومة جديدة. غادي نشوفوا بالديتاي كيفاش كنعملوا لاغمومون اي ديزارمومون جور اي نوي. هاد لاغمومون جور اي نوي هي بالحقيقة كتحتاج لأن يقدر السيد مثلا يبغي بالليل مثلا يارمي غير واحد لابارتي ويخلي واحد لابارتي. مثلا إذا كان عنده لي ديتيكتور من داخل مع السكنة من داخل، يعني السيد واخا يمكن يقدر ينوض بالليل مثلا، وهادي يعني ما خصهمش لي ديتيكتور. بعض لي ديتيكتور يديكلونشيو وبعض لي ديتيكتور يمكن يبقاو اكتيف، مثلا الكراج ولا البورت برانسيبال. ولا اليوم غنشوفو ان شاء الله كيفاش نديرو هاد ارمومون ديزارمومون بارسيل. هو بارسيل يعني كتارمي واحد بارسيل غير واحد لا بارتي. ليكزومبل اللي غنعمل معكم اليوم، غادي نشد دو ديتيكتور. واحد غنعملو بلا زون 1، واحد غنعملو بلا زون 2. واحد غنديكلاريه في الجوغ، والثاني غنديكلاريه في النوي. الفكره هي هادي. الفكره خصنا نشدو الديتيكتور اولا الكونتاكت مانيتيك لا زون اللي داخل فيها، خصنا نديكلاريوها بعدا هي الاولانيه، واش نبيرميتيو له اكتيفاسيون جوغ اولا اكتيفاسيون نوي. طبعا ملي كنعملو ارمومون ديزارمومون ارمومون توتال، يعني كيجمع كلشي ديك الساعه كيلغي هو ديك ارمومون بارسيال يعني جوغ اولا نوي. المهم الفكره هي هادي، خصنا نديكلاريو لي زون. كل زون خصنا نديكلاريوها. الا كنا ناكتيفيوها جوغ خصنا نديكلاريوها هو الاولاني، وجوغ انوي كذلك. السيستيم ديالنا هو هذا. انا عندي هنا دو ديتيكتور. هذا اغوش عملتو بلا زون 1، ماركيوه ها هو لا زون 1، وهذا عندي بلا زون 2 لا زون 4. نكملو على هادشي، ندخلو على الكود انستالاتور. نمشيو لي زون تري، نمشيو لي زون. لا زون 1 باغ اكزومبل هاد لا زون 1 هي هادي. خصنا نعملو ارمومون جور باغ اكزومبل ارمومون جور. ندخلو لوبسيون ايزولاسيون نو، ندخلو ارمومون جور. الا كوشينا هادي شني كيعني اون فا اسوسي ان اتريبي ارمومون جور. ولكن في هاد الحاله هادي هاد لو ديتيكتور la zone 1 ne sera pas armé pendant le jour. يعني هذا ne sera pas armé le jour، غيكون غير هذا. نخرجو من هنايا نعملو اوكي، نخرجو نمشيو لا زون 2، نمشيو لاوبسيون ايزولاسيون ارمومون جور. هذا غنعملو ارمومون نوي. لو دوزيام ديتيكتور هذا on va lui associer l'attribut armement nuit. Ça veut dire que le détecteur ne sera pas armé l'armement nuit. نخرجو نكونفيرميو ونخرجو. هذا لا زون 2، لا زون 2. وهذا لا زون 1. نعملو ان تيست، نعملو ارمومون جور. كما كتلاحظوا هذا عملنا ارمومون جور ني با inclus.
يعني اكسكلو. هاد الديتيكتور نيميرو 1 و الديتيكتور نيميرو 2 هو اللي اكتيف. هذا ارمومون جور. نعملو ارمومون نوي. هادي ارمومون بارسيال. ارمومون بارسيال يعني كتارمي واحد لابارتي، واحد لابارتي ما كتارميهاش. نعملو ارمومون نوي. لارمومون نوي دونك غادي يكون بالعكس، غيكون هذا اللي ارمي وهذا ديزارمي. هذا هو نديكلونشي ما ديزارماش. هذا غادي ديكلونشي لا. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا. وطبعا ارمومون توتال كيأكتيفيهم جوج بيهم. ارمومون توتال كيتاكتيفا كلشي. ماشي هذا. وحتى هاد لو سيليكتور راك اللي زدت الخطره اللي فاتت في الفيديو قديم، حتى هو يمكننا ناسيشولو لاتريبي ارمي ولا ارمي جور او لا نوي، بحال الديتيكتور. دابا هذا كي ارمي توتال، نقدروا ناتريبيو له ارمي مثلا غير واحد لابارتي. بالنسبه لهاد الديتيكتور هذا بالنسبه للسيليكتور اللي هو هذاك. ها شنو كيفاش برونشيتو بلا زون 4 وزيدت مع واحد ريزيستونس باراليل بروتيكسيون صافي. ها كيفاش كيجي. قلنا بالنسبه لهذا لو سيليكتور، هذا سيليكتور ولا بوسوار، ولا الا بغينا مثلا باغ اكزومبل غادي نخليوها عند الكارديان يارمي غير واحد لابارتي، ما يارميش مثلا يارمي غير البيريمتر ديال الفيلا ولا ديال الدار، ولا غير شي حاجه على برا. ولا كيفاش غادي نبروغراميو بهذه الطريقه هذه؟ نمشيو للمود بروغراماسيون، مينيو انستالاتور، نمشيو لي زونطري، نمشيو لي زون. لا زون هذا عندي في لا زون 4، لا زون 4 هي هذه. تيب نشوف شنو في التيب، كلي ارمومون، نمشيو لاوبسيون ونديكلاريوه كوميتون ان اتريبيو. اون فا اتريبي هاد لا فونكسيون هادي ارمومون نوي. اوكي، نخرجو لا زون 4، نرجعو عند لا زون 4 تيب ونمشيو نكلي ارمومون بيس ارمومون كومبلي. هادي غنديكوشيوها وغنعملو ارمومون نوي. كونفيرمي وخرجو ارمومون نوي. دابا نديرو واحد ليكزومبل. دونك الا عملنا له ارمومون نوي، الديتيكتور اللي غادي يخدم، الديتيكتور اللي غادي يكون ارمي ارمومون نوي، هذا ما غيتارماش، غيتارمى هذا. نعملو ليسي. كما كتشوفوا هذا ما تقرماش. نحيدو هذا، نجيبو هذا تقرمو ديكلونش. هادشي اللي كاين بالنسبه للمعلومه اليوم. وباقي غنتكلمو ان شاء الله على لا بارتيسيون، حتى هي بالدعوه مهمه، كيفاش كنتعاملوا مع لي بارتيسيون اللي كيكونوا لي بارتيسيون بزاف، مثلا 3 ولا اكثر ولا هادي. لي كليب سويت ما فيه غير واحد بارتيسيون. وهادشي ما كاين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.